سلام بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ونلقاكم في فيديو ديالي احسن الاحوال وبصحه جيده. الوصفه اللي غنشارككم معكم اليوم وصفه رائعه بزاف فعاله 100%، غتنفعكم بزاف. واخا تكونوا مراج دابا غير بقاو عاقلين عليها، غتحتاجوها ان شاء الله. الناس اللي فيهم انفلونزا، هذا اللي عندهم سعال، الم الصدر، ضيق التنفس، الم الراس، الحلق، العياء، السعال، اي حاجه، التهاب اللوزتين، حلاقم. هاد الوصفه غتفيدهم بزاف ومجربه شحال من مره البنات. غير جربوها ان شاء الله وغادي تعطيكم نتيجه، خصوصا دابا ولا في الوقيته ديال البرد اللي غتحتاجوها بزاف. المكونات بساط، غنحتاجو جوج مكونات ولكن النتيجه ديالها فعاله. ما تشوفوش البصله وتخلعوا وتقولوا المذاق ديالها خايب، بالعكس غادي تجي بحال شي سيرو. هانتوما غتشوفوا الطريقه اللي غنخدمها بها وكيفاش غادي نستعملوها. اول حاجه كنحتاجو السنيده، وكنحتاجو بصله، سواء بصله حمراء ولا بيضاء، والحجم ديالها حتى هو ماشي مهم. كنحتاجو كاس، الكاس على قد البصله اللي غنحطوه فيها وما تطيحش. هانتوما غتشوفوا دابا كلشي بعينيكم. اول حاجه كنحتاجو البصله كما شفتوا، كنخليو ليها القشور ديالها ما كنقيوهاش، والحجم ديالها ماشي مهم، اي حجم كان عندكم. كنحاولوا نحيدوا لها بالموس هذاك الراس ديالها الفوقاني، وكنحفروها من الداخل. يعني كنحيدوا لها هذاك الراس وما كنقيوهاش، وكنبقاو نحفروا فيها بشويه بهذه الطريقه كما كتشوفوا. كنحفروا حتى نحصلوا على هاد البصله بحال هكايا، فيها بحال واحد الحفره الداخل وفيها واحد الثقبه صغيره من التحت. من هذاك التحت ديالها ما كنقطعوش، ولكن غير نقيطه صغيره حفره، حيت هو اللي غيقطع لينا هذاك السيرو اللي غنشربوه. نتمنى تكون الطريقه واضحه ومفهومه. كنحفروها بالموس، كنبقاو نحفروا فيها وكنديروا واحد التقيبه من التحت بحال هاد الطريقه غير صغيره. مع نتوما كتحفروا وهي غتقلب لكم واحد الثقبه صغيره من التحت ديال هاد البصله. كنديروها فوق الكاس بحال هكايا، وكنضيفوا لها معلقه كبيره ديال السنيده. هادشي كامل البنات كنديروه بالليل وكنخليوه حتى الصباح. هذيك السنيده وهذاك البصله راه كيتفاعلوا بجوج، السنيده كتذوب الا كما قلت لكم كتبيتوها ليله كامله. في الصباح كتلقاو ان الكاس عمر تقريبا 2 معالق كبار ديال انه بحال سيرو، بحال الماء ابيض. هذاك هو اللي غنحتاجوه في هذه الوصفه. ما كنحتاجوش لا البصله، ما كنحتاجوش اننا هذه البصله غناكلوا ولا شي حاجه، غير هذاك الماء اللي غطلق لينا هي وهذيك السنيده في الكاس هو اللي غنحتاجوه. راه رائع بزاف البنات. المذاق ديالو حتى هو زوين، صالح للكبار والصغار. الطريقه ديال الاستعمال ديالو كناخذوا معلقه صغيره من بعد كل وجبه، من بعد الفطور، من بعد الغداء، ومن بعد العشاء. من بعد ما كدوزوا وكتبان لكم ان هذيك السنيده ما بقاتش في هذيك البصله، تقدروا تزيدوا معلقه اخرى وتبيتوها ليله كامله وتحصلوا عاوتاني على هذاك السائل ولا هذاك السيرو، وديروا نفس الطريقه وان شاء الله غتفيدكم بزاف خصوصا في البرد. كنتمنى الوصفه ديالهم تعجبكم وتجربوها.